خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب المدايم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين السلام؟ ما شاء الله تبارك الله، حياكم الله وبياكم، وبالمحبة دوم نلقاكم، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. حياكم الله في خيمة أبها الدعوية، والكل هنا 100%. واليوم إن شاء الله ألعابنا ولادية ورجالية، وش رأيكم؟ وحماسية، ومين اللي بيطلع حنية ما ندري للحين. حنا وياكم مستمرين إن شاء الله بإذن الله في هالخيمة الجميلة الرائعة بالمسابقات والتحديات الفلاوية، وألعابنا زي ما قلنا لكم منوعة لجميع الأحجام العائلية، فلا أحد يقول أو يتضايق أو يزعل. إن شاء الله بتلعب إن شاء الله، وسردح مردح هنية معاكم إن شاء الله مع النجوم الغاليين المميزين من نجوم اللي شفناهم على الشاشات وحبيناهم. أيضا نقول أول واحد بيكون معانا إن شاء الله، أنا بقول اسمه بعدين نرحب فيه، بيطلع بعد شوي، بس أنا ما ودي إنه يتعب رايح جاي، بس بنشوف الحماس في البداية. اليوم ما شاء الله معانا النجم المبدع المتألق المنشد هيثم الملحاني، تحية قوية الهيثم. أيضا في واحد جالس هنا بعدين بيقول اسمه، وش رايكم؟ خليه بعدين، شفتوه جالس طالع بالشاشة، ما حطيته في الشاشة. بصراحة أنا فرحان بصراحة بهالمكان والأجواء الحلوة. وهذا أسامة فقيه أمامكم على الشاشة الآن، ينظر إلى جواله ويصور سناب جول. غيرنا اسمه احنا، ترى سناب شات إلى الآن ما شات يعني. حنا وياكم إن شاء الله للجميع الآباء الحاضرين معانا، وأيضا اللي موجودين خارج الخيمة، تعال وانبسط معانا بالتحديات والفقرات. أنا بعطيكم فقرة من الفقرات اللي بقدمها. هذا المسرح بيتغير اللي فيه كله. قولوا كيف؟ قولوا كيف؟ أو بسمع صوت؟ ما بقول لكم إلا بعد شوي، لأن هنا بقلب هذا المكان ملعب صابوني. تتخيلون اللي بقلبه ملعب صابوني؟ بسوي ملعب صابوني، بس مين اللي بيلعب؟ ما أدري أنا بقول لكم بصراحة ما أدري. أبى أشوف اللي متحمس معي. أنا لو الآباء قالوا بنلعب بنبدأ مع الآباء، لو الصغار قالوا بنلعب بنبدأ مع الصغار، أنا ما عندي مشكلة. طيب بنبدأ في البداية بعد ما سلمنا عليكم وتعرفنا عليكم وتعرفتوا علينا، بنبدأ مع الأصوات الشجية النقية. الألعاب بعد شوية. الآن نجلس أماكننا، اجلسوا. أنا بختار الجالسين ترى، أما اللي بيوقف ما في أمل، لأنه ما يشوفون وراكم. شوف هذا دافع تذاكر يا أخي، يقول لك دافع تذاكر مجانية، ما في فلوس. طيب نبدأ مع النشيد والصوت العذب الجميل، المنشد القادم من جدة، عروس البحر الأحمر، هيثم الملحاني. تحية قوية الهيثم. وين التحية؟ يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. بصراحة أنا مبسوط وسعيد جدا يا هيثم. الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وين الصوت؟ أيوة ماني سامع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام والرحمة. يا سلام. هيثم قول. ما شاء الله الحضور الطيب هذا كلهم يبون يسمعون أصوات يعني أو أناشيد رائع مميز. أنا بصراحة ما أدري إيش مجهز، بس أتوقع أنا بصراحة أنهم بينبسطون. طيب متأكد. مجهزين إن شاء الله حاجات طيبة وحصرية أيضا يعني لأهل أبها والخيمة أبها. فنحتاج التفاعل. أيوة سمع التحية. إن شاء الله حتسمعون. يا سلام عليكم. حتسمعون نشيد إن شاء الله لأول مرة بإذن الله، يعني راح تسمعوه إهداء لكم يا أهل أبها. طيب يا هيثم، قبل ما يبدأ المنشد هيثم، أنا بس أطلب من الشباب اللي هنا اللي ياكل ايس كريم واللي ياكل شوكولاتات وحركات، أيوة أنتم إذا صرتم معانا بالنظام تطلع هنا، ما عليك بتلعب معانا. جاهزين بس أنتم؟ يا سلام. بس الآن إذا بدنا نسمع نشيد، اللي يقدر يردد، بس نبغى الكل يردد إن شاء الله، والألعاب لاحقين عليها. خلاص اتفقنا؟ يا سلام يا سلام. طيب حقول موال بسيط، بعد الموال ان شاء الله حخش في النشيد اللي كلنا حنردده باذن الله مع بعض. اوكي؟ ابشر على هالنخرة، يلا على هالخشم، على هالانف، اعرف ما تحته خط. طيب. لي من محبتكم شهود
ايوه صوت، ايوه حلو. لي من محبتكم يا أهل أبها شهود أربع، وشهود كل قضية اثنان، وشهود كل قضية اثنان. خفقان قلبي خفقان قلبي يا قلبي، خفقان قلبي واضطراب جوارحي ونحول جسمي وانعقاد لساني. ما شاء الله، ايوه صوت صوت. الله عليكم. وين التحية؟ نبي تحية، يلا حرك يدينك معنا. حلو، يا سلام يا سلام عليكم، ما شاء الله عليك يا هيثم. يلا بنسمع الآن. طيب النشيد الحصري، ويعني تستاهلون أكثر من هذا النشيد، بس نبغى تفاعلكم. أنا حقول أيوة. نسم هواء أبها من شرقي وغربي. ايوه، وش نقول احنا؟ تقولوا غربي، تمام؟ غربي. نسم هواء أبها من شرقي وغربي، غربي. نسم صوت، يلا صوت. هواء أبها من شرقي وغربي. غربي. حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي، قلبي. حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي. أيوة. الله عليكم، نبغى الصوت أعلى من كذا. لا ما عليك ان شاء تمام. الله، انا بعد شوي يمكن اطب ارض بحر جو عندهم قدام هناك ونسمع اصواتهم. ابشر، بس انت اجلس. sit down بليز. هاو ار يو؟ فاين. وين فاين يا شباب؟ طيب ما في مشكله، يلا نسمع. يلا مع بعض. يلا. نسم هواء بها من شرقي وغربي، غربي. نسم يلا صوت، هواء صوت. بها من شرقي وغربي. غربي. حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي، حبك يا يلا صوت، ذي يلا. الجمعة ساكن وسط قلبي. قلبي. يا أغلى ناس في الوجود وحبكم صفقة. فاق الحدود، يا أغلى ناس في الوجود وحبكم فاق الحدود. نسم هوا بها من شرقي وغربي، غربي. نسم هوا بها من شرقي وغربي، نسم هوا بها من شرقي وغربي. حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي، حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي. في خيمة أبها كل خير ولجلكم غرد الطير، في خيمة أبها كل خير ولجلكم غرد الطير. نسم هواء أبها من شرقي وغربي، غربي. نسم هواء أبها من شرقي وغربي، نسم هواء أبها من شرقي وغربي. حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي، حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي. يا أهل أبها يا كرام من حبكم لا ما يلام، يا أهل أبها يا كرام من حبكم لا ما يلام. نسم هوا أبها من شرقي وغربي، قولوا يلا. نسم هوا أبها من شرقي وغربي، نسم هوا أبها من شرقي وغربي. حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي، حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي. أعلى. حبك يا ذي الجمعة ساكن وسط قلبي،
ساكن وسط قلبي. الله، حلو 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 حلو، ما شاء الله تبارك الله. شو هيدي الصوت الزين يا عليك ما شاء الله. انا كنت بدخل معك يا هيثم. بصراحة يعني اللي يشوف الجمهور هذا ما يتحمس ما له حق. غلطان. إيه هو غلطان. تحية قوية للمنشد هيثم الملحاني. وين التحية؟ الله يعطيك العافية يا هيثم. جاء وقت اللعبة. ما هي هذه اللعبة وما فحواها لا أدري بعد. اصبروا اصبروا اصبروا. اللي جالس على الكرسي، هذه أول مواصفات اللي بيطلع معي. جالس على كرسي، أيوة، عنده أسنان ولسان وخشم وأذان. ينظر إلي الآن متكتف هكذا، رافع يده بلطف. أين هو؟ اصبر اصبر، أنا ناظر هنا. وينه؟ أيوة، اصبر اصبر. قبل ما أبدأ باللعبة ما أدري أختار مين بصراحة. أنا بس أبطلب أول شيء الخطة رقم 14 تقسيم 3 اللي هي البخاخات. نجيب البخاخات، لعبة البخاخات. أبدأ مع المرحلة مو بالابتدائية ولا المتوسطة، الثانوي الجامعي منهم. أختارهم الحين، بس أبدأ بقول العب العب، شد الهمة. أيوة، حافظين الكلمات. نحو القمة، لا تكسل، أنت الأفضل. أيوة طيب، يلا مع النشيد. أختار الشباب أنا. يلا صفقة مع النشيد. يلا صوت. العب شد الهمة، اتعب تكسب نحو القمة، لا تكسب، الأحمر انت الافضل. يلا شد الكرشة. يلا شد الهمة. فكر ارفع لازم الصوت اعلى معلش، ويرفع الصوت معايا عشان اختار الشباب. لازم تنجح، خليك صاحي. اللابس ايوه، واللابس طاقية. تعالوا. يلا شد الهمة. يلا شد الهمة. قوي قلبك. الكفرات حطها هنا، الكفرات حطها هنا وتعال. تكسب حبة معانا يا شباب. اللي يلا حط كفراتك تعال. لا الحجم هذا بعد شوي كبار بس شوية. 1 2. خصمك عده، لو مرة تخسر بترده، عزمك خله ما حد قده. يلا اجلس على الكرسي. ما شاء الله. شوف العدد. اصبر. ارجع ورا شوي يا شباب. ايوه، يا سلام على 10 واحد جاء. انا مديت على 2 وجوني درزن. اصبر خلينا نشوف العدد، خلينا نحسب العدد الحين. 1 2 3 4 5 6 7 8. بالكويتي 8. عبد الله الشابلي حياك الله. 8 اشخاص، مع ان نبغى احنا عدد يعني 6 اشخاص، ولكن لا باس. ابى اتعرف على اسماءكم. 9 ايوه 8 حلو 7 ايوه 6 ايوه 5 ايوه 4 ايوه 3. اسمك ايش؟ محمد شاهد الأحمدي. حلو، ضحت عليك خلاص، وقفت عليك. الآن أبغى كل واحد يقول اسمه، بس قبل ما يقول اسمه يقول اسمه الأول فقط مع القفز. بس هذه من باب الحماس. يعني يقول أنا اسمي رياض، القفز مع ضربة راس. تعرفون الكورة يعني جاية كذا، تخيل تقول اسمي رياض. لا عادي، ما عليك، المسرح مثبت إن شاء الله، الحمد لله الأمور طيبة. يعني حنا بس إذا وصلنا الإخوان اللي هنا عاد ارفقوا. طيب نبدأ مع أول واحد عشان أبدأ أشرح اللعبة. يلا بسم الله. عبد الإله. لا عبد الإله أبغاها فوق في الجو. يلا بسم الله. 1 2. عبد الإله. ايش رايكم انتم؟ ترى من بدايتها كذا شكلها. اللي بعده انقز. لا برنجز. نط. 1 2. عبد السلام. حلو، بس ضربة راس ما في مشكلة، انت بتجيبها، انا متفائل فيك. تفضل. عبد الإله. عبد الإله راح كذا فوق. يلا ما في مشكلة. ها بالشخصية عادي، بتخربها بعد شوي اصلا. ها بسم الله. أنس. حلو، والعقال طاح، ما حد درى يا جماعة، خلاص. اما الطاقية يعني وراها وسيعة مرة. طيب يلا بسم الله ابدأ. أنط. لا ما يحتاج، انت خليك ثابت ونحط وراك بلوك بعد عشان ما تدق ريوس. يلا بسم الله ابدأ. حمد. هلا بالعيال، تحية والله. هذا ضبطها، شفت كيف؟ هذه الرشاقة، هذا اللي ما يحب المأكولات السريعة صح؟ اي مأكولات سريعة مشكلة يعني. بسم الله. محمد. هلا بالعيال. اصبر شيخ، امسك الميكروفون ونط انت لحالك. محمد. وين التحية طيب؟ ها منو بعد؟ عبد الرحيم. عبد الرحيم. كلكم نفس الجهة هذه. انت اعكس عاد وديها هناك انت. يلا بسم الله. ما ايش؟ ما ايش؟ لا ارفع صوتك.
معاذ. وين الريموت يا جماعه؟ شوف. ايوه معاذ. معاذ، تحيه لمعاذ. طيب ببدا باللعبه على طول مع الاحجام القصيره. اول شيء تعال هنا قدام. ايوه تعرفون الطابور الصباحي؟ بس نبغاها بالسلم كذا يعني بالطول. اللي بعده تعال جنبه هنا. يا سلام بسرعه. طابور صباحي عاد الطويل يبقى اخر واحد. اللي بعده تعال شيخنا هنا. ايوه ثم اللي بعده. ترتبوا انتم. طابور صباحي خذ مسافه ورصوا كذا. ايوه ورا لابس احمر ورا. طيب اللعبه الان ما يدرون وش اللعبه. ما دام طلعوا على المسرح ترى انا العابي الله يعينكم عليها. معروف انا العابي مشكله فيها مشاكل. العابي فيها مشاكل بس ان شاء الله ما في شيء. انا قلت بقلب الملعب صابوني هنا صح؟ افهموا اللعبه ترى ما بعيد الشرح. ما بعيد الشرح. الان موجود هنا ناظروا يا جماعه ايش موجود؟ في 5 بخاخات. 5 بخاخات و5 بخاخات في الجهه الثانيه. الجهه اللي هنا اسمها سعد. اسمها ايش؟ اسمها ايش؟ سعد. فيها بخاخ. ايوه هذا سعد. الله يعينكم المسرح بيتغير اليوم. اللي هناك ايش؟ سعيد. احسنت درجتين في السلوك والمواظبه. بالله سجل اسمه عند الوكيل. طيب اللي هنا سعيد. فهمتوا؟ اللي هنا ايش؟ سعيد. وين رحت انت؟ صايم ولا؟ طيب اللي هنا ايش؟ سعيد. ايوه بس خلينا نركز يا عبد الله. سعد وسعيد. اذا قلت كلمه سعد كل واحد يروح ياخذ له بخاخ. ايوه من سعد من هناك تاخذ بخاخ وتدور الشخص اللي ما عنده بخاخ وايش؟ وتبخه. بس اذا قلت توقف على طول ترجع البخاخ وترجع مكانك. ولا تبخ في الوجه. هذه الشرطين. اذا خالف الشرطين تطلع برا. اما اذا قلت كلمه ايش؟ سعيد كل واحد يروح ياخذ له بخاخ واللي ما يلقى له بخاخ سوف يتبخبخ. مفهوم اللعبه؟ اللي مو فاهم اللعبه يرفع يده يا جماعه. ترى عادي تقويه في تقويه. ما فهمت اللعبه؟ فهمت ولا لا؟ ايوه بعض الشباب الله يهديهم اهله يوصونه على مشوار ولا شيء يروح كذا ويرجع يقول الحين الصامولي تبونه بريال ولا بريال؟ طيب الحين المخبز اذا لقيته مسكر وانا نروح المغسله. اي طيب زي كذا صح. يقعد ساعتين الاب يطفش يقول لازم تحفظ. فلازم تكون عندك سرعه البديهه. سرعه ايش؟ البديهه. الجمهور اخر مره هنا ايش؟ وهناك عددها 5 بخاخات. 5 بخاخات وعددهم 8 يعني كم واحد بيبقى؟ 3 تبخونهم. اذا قلت توقف البخ. لا تبخ بعد كلمه توقف. ايه ولا تبخ في الوجه. الشرطين فهمتوها؟ نبدا. كان يا مكان في قديم الزمان ما في بروفة. كان في واحد اسمه سلمان. سلمان كان جوعان وقال لازم انزل سلمان للمطعم. هو نازل شاف قدامه السيارة تبعه. ايش نوع السيارة؟ تاكسي. سيارته كامري كورسيدا. المهم ركب على الكامري هذا وحاول يشغل السيارة. بيشغلها الحين. وين المفتاح؟ معك مفتاح؟ احد معه مفتاح يا عيال؟ ما حد عنده مفتاح؟ مطفرين مفاتيح انتم؟ ايوه جيب المفتاح. مفتاح الصالة. مفتاح المطبخ. طيب مفتاح السيارة. هذا هو مفتاح السيارة. هذا ايش نوع هذه؟ فورد. بيشغلها حط المفتاح وقال بسم الله. ما اشتغلت. بيحاول ثاني مرة. بسم الله. ما اشتغلت السيارة. وش السبب؟ البنزين. عباها بنزين وحاول. بسم الله. اشتغلت. تحية للسيارة. تحية اشتغلت. أول ما شغلها وراح المطعم. أول ما دخل المطعم شاف صديقه القديم ينفتح الباب. حي الله صديقي. ايش؟ حي الله صديقي سالم. هلا يا سالم. وينك من زمان؟ سالم هذا قاعد ياكل اكل يعني في وجبه. هذا مضيع. يسأله هذاك وشه هنا؟ ما فيه راحت عليك. المهم سالم دخل مطعم سالم وطلب وجبه ايش؟ وجبه معروفه عاد في البحر وكذا. سمك ما فيها شيء واضحه. ويوم جاي يبلع السمك اخذ السمكه كذا ياكلها. شوف ترى فجأة الحمد لله
رحمك الله. ايش ضيع انت؟ لازم مويه جيب مويه. معك مويه؟ بسم الله جيب المويه، خلينا نشرب يا جماعه. بسم بالله بسم الله. سعد وينك يا سعد؟ وينه؟ بخوم وقف خلاص. تعالوا بسم الله الرحمن الرحيم. اعطوهم تحيه اللي خسروا معانا، معلش مع السلامه، يلا معلش عادي. تعال انت ورا ساير قنفذ بشري هنا. وين يا هو؟ نازل برد؟ ها نازل برد؟ بردان ولا ايش؟ لا وانت بردان؟ شيبت يا ولد، ما في مشكله. فهمت اللعبه؟ شفتوا انا فجاه انتوا قاعدين تناظرون فيني، هذا والله صاير القطب الشمالي متجمد عادي ترى يروح يا جماعه، لا احد يزعل. زعلانين يا شباب؟ زعلانين؟ قهر ليه ما زعلتوا؟ لا خلاص. طيب في حاجه حلوه والله، في رساله مهمه. بعض الناس يوم يلعب يكسر خويه يقول لا تزعل، خلي عندك روح ايش؟ انا اعتبره غلط. انا ما في شيء اسمه روح رياضيه يا جماعه، تدرون؟ انا اعطيكم معلومه من عندي. روح اسلاميه، صح ولا لا؟ الروح الاسلاميه قبل الرياضه. الروح الاسلاميه تعودنا انه ايش؟ جد والله انه تعودنا انه واحد اذا كسر خويه ولا شيء يساعده. هذه رساله الاسلام وليست رساله الرياضه، وهي ماخوذه منها. فهمتوا اللعبه الحين؟ بننقص واحده من هنا وننقص واحده من هنا. صار العدد كم؟ 4. عددكم كم؟ 5. شكل هذه بتتعبى صحن فول بعد شوي. الله يستر عليك. الان اخونا في الله عبد الله، ركز معنا. اخونا في الله هذا اسمه ايش؟ اسمه عبد الاله. لا شوف بقول لك شيء. في بعض الشباب اذا قلتوا الطريق هذا غلط، يعني تفحيط ولا شيء، يقول لك لا بروح اجرب. تقول هذا الطريق غلط، لا تروح تجرب. الدخان غلط، لا يقول بروح اجرب. بعطيكم مثال. الان بقول لكم كلمه غلط، لا احد يتحرك. خلاص تتحدون؟ خليكم تتحركون. تتحدوني؟ الكلمه بقولها غلط، لا احد يتحرك، وبلعب عليكم الحين. بلعب عليكم، تتحدوني؟ طيب الكلمه الغلط اللي بلعب عليكم فيها هي سعيدان. قايل لك انا صباح الليل يا اخي، بالله حكنا يطلع لمبه. الكلمه الثانيه الان اللي بقولها الله يستر عليكم هي يمكن اعيدها مره ثانيه. في ناموس بس. انتبه، شطفت من هنا. سعيد وينك يا سعيد؟ لا هناك سعيد يا ولد. لا وقف تعال انت. وينك يا ابوي؟ وين وجهك؟ تعال الحين. ايش قلنا احنا؟ ايش قلنا؟ اصبر تعال خلينا نتعرف على اسمك. وين وجهك انت؟ انت هنا صح، ماشي. تعال انت. ايش سوى قبل شوي؟ بعد كلمة ايش؟ وقف. دفاني. تدري الدفة اللي اعطاك اياها، اعطاك دفعة امامية انك تاخذها، تدري؟ ولا كان بيفوز؟ ما في مشكلة. اذا واحد ضربك تضربه على طول؟ ايه وين ومن عفا واصلح فاجره على الله. لا خله يستاهل. وانت ايش رايك؟ اسمع، خذ هالنجمة صغيرة، خلنا نعطي اياها. تفضل. تحية له، معلش حظ الاوفر، وتحية لك ايضا، معلش اسف. اي والله انا حطيت قانون، صح ولا لا؟ ايوه روق، لا تعصب يا اخي، ما في مشكلة. يلا مع السلامة، خذوا معك عشان تمشون مع بعض. امسك بيده. ايوه خليكم اصحاب يا اخي، انا واخي. طيب الان عددهم كم يا شباب؟ 3. وبخاخات عددها كم؟ 2. شيل واحد بس، وزع بين الثنتين هنا. انتبه، وصلنا إلى قرب النهاية، والكلمة الآن هي شينجي بينجي بالياباني. شينجي بينجي. الذكي عاد شينجي بينجي. أنت الخسران. شينجي بينجي يا الربع. ميغسي مغوا بالفرنسي. ميغسي مغوا. ما تعرفون فرنسي؟ طيب اللي ما يعرف فرنسي ولا ما يعرف انجليزي، بعضهم يشتري تيشيرت مكتوب عليه كتابات انجليزيه، صح ولا لا؟ عنقليزي ما يعرف يقراها، مكتوب سب ولا شيء يشتريه، ولا يسمع مدري ايش اغاني وهي تسب فيه، فهذا خطأ كبير جدا. والكلمه هي
عند اخونا سالم، هذا سالم اللي قلت لك عليه، اللي اخذ سمكه ونشبت هنا وشرب مويه. رجع ثاني مره ما عرف يشغل السياره، شاف سياره مسرعه، واحد من الشباب ما شاء الله مشغل مسرع ما ادري وش عنده، ومسرع من هناك، شوفه جاي طاير، شفته جاي طاير. هذا هو. الله المستعان. وقف يا ولد، الله يهديهم. هذا ساهل لازم يصيده والله. السرعه هلا بالعيال. ايش رايكم بالسرعه؟ لا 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 غلط. كم واحد مات وكم اهالي يعني بكوا على عيالهم بسبب السرعه. يا سلام على الدوريات، تحيه للدوريات والله، تحيه للدوريات الامنيه. هذا الشغل، هذا الشغل الصنع. ركز بسرعه، نقول سعيد وينك يا سعيد؟ يا سلام على الثبات، اثبت وانظر الى الشاشه. تعال عادي خفيف وقف. تعال اكلها الرجال يا اخي والله. راح. انت متجمد الان؟ اكلت وبلعت شيئا من الصابون؟ ايه والله هذيك من اللي بخف وجهها؟ ها؟ الاثنين يعني انت الفايز. يلا انك ديبان يا ولد. لا مو الاثنين. تحيه قويه لهم والله، تحيه قويه. اول شيء ما ادري وين، عادي ترى صابون. اول ما تروح من هنا في محطه غسل وتعال، ما في مشكله. اعطوه تحيه قويه، اعطوه تحيه. اخر اثنين معانا واخر في التحدي. تعال هنا قدام. الجوائز تعال والله انت المركز الثالث، خذ هديه ما دام تروشت معانا كذا وجاك شوي. بلا حطها هنا ترى الان صابون جميل. تعال قدام. ما شاء الله انحف اثنين فازوا. ما تحسون كذا؟ ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. بسم الله عليك، بسم الله عليك، ما شاء الله. شفت كيف؟ اي الجمهور، اي طلع على القرص. حلو. طيب باقي حبه هنا وحبه هنا، والفايز واحد، ولازم نغير الصوت على الأحجام الموجودة. الآن التحدي الأخير والفائز واحد. ومن هو يا ترى؟ نقول الكلمة هي سعد. الله بخ يا شيخ، بخوه. تعال وين رايح؟ تعال انت وراك فيك بركه. انت تعال بخيت نفسي بالغلط. تعال. لا تبخونا يا عيال. اصبر ابغى منديل من اول. انا مسح. تعال. ما شاء الله تبارك الله. تفضل اكتب الذكريات اللي تبغاها، بس ذكريات يعني. ابو حمد لا معلش. نمزح معك والله. ما شاء الله عليك، انت فوقت على اشخاص كثر جدا يعني، ما شاء الله تبارك الله. والمركز الثاني، تحيه قويه المركز الثاني، ويستاهل احلى هديه. تفضل خذ هديه عشان المركز الثاني. اي اما المركز الاول شو اسمك؟ انس. تحيه لانس. ذكرنا بانس بن مالك رضي الله عنه. طيب عشانك المركز الاول فزت على كم واحد؟ لومار يقول لك روح وش ياخذ منهم لومار؟ ها 600 ريال، فيها شيء ب 600. اهم شيء روح عندهم قبل ما ينتهي الوقت ولحق عليها. عاد تبي ابخك شيء تجرب مثل ما جرب؟ خلاص الله يعطيك العافيه. تحيه قويه للشيخ. هذه اول لعبه بس معاكم، قلنا لكم قلبنا المسرح وخربنا عليكم. بنروح الان للاصوات ايضا الجميله الرائعه. وتحيه لهيثم المنحاني مره ثانيه. تحيه لهيثم. وين التحيه؟ تعال يا هيثم، تعال يا هيثم، تعال. والله من يبغى بخك ولا شيء؟ عادي. لا ما في شيء. يا هلا هيثم، يا هلا فيك حبيبي. ايش رايك باللعبه اللي قبل؟ ما شفت الصابون انت؟ انا شايف كذا ناس خرجت اشكال كذا. اصبر، في واحد من الشباب طاح شنبه يا شيخ. وين؟ وينه؟ اصبروا الان عندنا نشيد الان. طيب بس في واحد نبغاه يطلع معانا. ايوه، من نظرة الرجال. ها طلعوه كانه ما يشوفني يعني. ما هو يبي يسمع، بس يبي يسمع حماسكم عشان يطلع. تبغونه؟ اكيد. لا كذا ما حيطلع، تبغونه؟ صوت. نسمع اقوى تحيه لاسامه فقيه. تعال يا اسامه، تعال يا اسامه. يلا يا اسامه سمعنا صوتك. ايوه يلا يا اسامه. والله أنا طالب إدارة الملتقى. طيب
طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. أنا طالب إدارة الملتقى بتدفيعه غرامة. ليش؟ إيش هذا؟ لا سهلة ترى. إيش كلها. هذا؟ إيش هذا اللي سويته؟ مو شغال؟ لا الحين شغال، خلاص طلع من حافز. طيب كان حافز. أنا أشكر الله سبحانه وتعالى أن يسر حضوري لهذا الملتقى. ايوه. اي نعم. البركة طبعا في الشيخين. ابد. أنا جيت سبحان الله يعني عندي شغل ثاني يعني، لكن مصادفة قبل البارح الشيخ يقول لي أنا في أبها. قلت وأنا في أبها ترى، يعني يا أنا سلام. في نفس اليوم بكون في أبها. قلت خلاص أتشرف إني أجي أتفرج على الحلوين الاثنين هذولا. الله الشرف لنا. الله شرف لنا والله. ما تتفرج ان شاء الله. ها؟ لا انت تتفرج، بل سوف تنشد وتبحر لنا به. عيوني والله احسنت. ما يحتاج. تبون ينشد ولا ما ينشد؟ ينشد ولا لا؟ حنا ما لنا دخل. في نشيد معروف عند أسامة. ايش هو؟ ايش هو النشيد المعروف حق أسامة؟ وش تبونه؟ المراجل. المراجل. مكة خرج إيش؟ خرج. واحد راكب مكة. وش؟ المراجل. واحد مراجل بدون مخلل. في المراجل، في برضو مكة أطهر بلد قصدكم صح؟ اللي تبي خلاص. ها حق مكة. طيب نسمع من أسامة. شو ايش يعطينا أسامة؟ طيب. يلا بسم الله. يلا نسمع يلا الآن الجميع يستمع الآن لأسامة. شدت علي الناس بهموم وضيق، الله. وزادت الدنيا على صدر الحروب، ما فادت الخلان ودين الصديق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، شدت علي الناس بهموم وضيق، وزادت الدنيا على صدر الحروق، ما فادت الخلان ودين الصديق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، ومسيت انا الحالي اخطط للطريق، اتبعها والمتهاونه ولا السبوق، ابغى اثبت روحي بحبل وثيق، وغير حبل الله ما لي من وثوق، وغير حبل الله ما لي من وثوق، شدت علي الناس بهموم وضيق، وزادت الدنيا على صدر الحروق، ما فادت الخلان ودين الصديق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، وقفت عن دنيا بها قلبي غريب، وقبلت للمولى وانا روحي تتوب، ما يطفي النيران في عز الحريق الا مياه طاهره لون وذوق، الا مياه طاهرة لون وذوق، شدت علي الناس بهموم وضيق، وزادت الدنيا على صدر الحروق، ما فادت الخلان ودين الصديق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، زمزم دوال الروح
نظرة لبيت الله تحييها العروق، وزيارة المختار واختام الطريق، وترد لديارك واحوالك تروق، وترد لديارك واحوالك تروق. شدت علي الناس بهموم وضيق، وزادت الدنيا على صدري حروق. وش فايد الخلان ودين الصديق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق، ودموع عيني سيل ورعود وبروق. يعطيكم العافية. تحية والله لأسامة، ما شاء الله تبارك الله، الله يكتب أجرك، جزاك الله ما شاء الله تبارك الله. أكيد ما يبغون لا ألعاب ولا مسابقات بعد ما سمعوا الأصوات الشجية، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ شفتم؟ صح ولا مو غلط؟ صح ولا مو غلط؟ كلها زي بعض. وين رايحين؟ لا لا لا، وش رايك يا هيثم؟ يبغى يمشي. لا ما يمشي، ها ينتظر معانا. لك شو يعني؟ ما فيش المراجل، المراجل مشروفة إن شاء الله. متى؟ بعد شوي؟ والله أكيد. طيب ما في مشكلة، بيرتب بيجيكم. تحية لأسامة فقيه. المراجل بعد شوي. هيثم بعد منحاش، تخلوني في المسرح الحالي؟ خلاص ما في مشكلة. يقول لي أيوة، يقول لي أيوة العشاء، متى العشاء؟ بعد شوي بالله يكثر كاتشب بدون شطة. خلاص أيوة ما في مشكلة. تحية قوية الهيثم. تحية قوية الهيثم. طيب قبل شوي لعبنا مع مين هنا؟ لعبنا مع مين؟ أنا بس الجالسين، لأنه بصراحة أزعل وراكم في ناس يبغون يشوفون، فاجلسوا. يا سلام عليكم يا هلا بها، أبها البهية بطلتها الجميلة الرائعة. لعبنا قبل شوي مع مرحلة أتوقع الثانوية وكذا، صح؟ طيب خلونا الآن على المتوسط. طيب أنا بنزل شوي شوي ترى لين نوصل الابتدائي إن شاء الله. المتوسط أين هم مراحل المتوسط؟ بس اللي أبغاهم يطلعون ممثل مبدع متألق يعرف يمثل. هذا اختبار على الهواء. تعال أنت أول واحد. أي تعال يلا، هذا بنشوف. ترى الطول إذا اخترنا طول معين يعني نفس الجسم كلهم، يعني مو نفس الجسم يعني. ها تعال، هذا أول واحد. جالسين؟ لا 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 على الكراسي، لا لا على الكراسي، لا على الكراسي لا. طيب من هو بعد؟ ما طلع معانا. تعال بتمثل، واحد منكم يجي، واحد من الاثنين يمثل صح. تعال الله يعينكم، ما دام طلعتوا الله يعينكم. تعال أنت. طيب تعال أنت. أيوة لابس أحمر، اصبروا ما عليكم إن شاء الله. يا هلا وسهلا ومرحبتين وسهلين، أهلين وسهلين. لابس أحمر ولابس ثوب بس الأحجام هذه. يا هلا كيف حالك؟ أخبارك؟ طيب خير. لا الحجم أكبر هذا الشيخ. تعال. واللي لابس أحمر 4، 1 2 3 4، بقي واحد. تعال لابس نظارات. يلا ما في مشكلة، أنا والله بحاول أطلعكم كلكم، بس إن شاء الله إن شاء الله بإذن الواحد الأحد فقرة في الختام بطلعكم كلكم. تتحدون؟ أتحداكم أنا، خلاص ما مشكلة. طيب عبد الله معانا الصوت. يا هلا آخر واحد وصل معانا. طيب أبى أتعرف على أسماءكم ولكن بطريقة أيضا مختلفة. أبغى كل واحد يقول اسمه ومهنة المستقبل. مهنة إيش؟ المستقبل. يعني قبل ما يقول اسمه يقول الدكتور فلان بن فلان الفلاني، المهندس فلان، أي المهنة اللي إن شاء الله ناوي تحطها. لازم واحد يضع له هدف من الآن، لو أنت صغير عادي. أول واحد نبدأ، شو اسمك ومهنة المستقبل قبلها؟ الطيار ارفع صوتك ارفع صوتك. الطيار عبد الله خالد الأحمد. الطيار. تحية للطيار، والله تحية للطيار اللي بيخدم الوطن. يا عبد الله هي هي هلا والله. جودة يا عبد الله، هي هي وهلا والله. هي هي ما شاء الله جلستك وقفتك روحتك وجيتك يا قلبي والله. يا عبد الله وحياك الله. انحرج. يا عبد لا خلاص الله انحرج عبد الله. الطيار عبد الله. الطيارة فيها بوري؟ الطيارة فيها بوري ولا لا؟ ما أدري. الطيارة فيها بوري يا الربع؟ فيها بوري؟ والله ما ادري. فيها بوري؟ ما فيها بوري. طيب الشيخ البروفيسور. ايش؟ البروفيسور. عيدها 5 مرات. البروفيسور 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 البروفيسور. تحية شو اسمه اللي قالها؟ البروفيسور ايش؟ علي بن عايض بن خماش. يا حي الله. البروفيسور في ايش البروفيسور انت؟ والله ان شاء الله في الطب. في الطب؟ الله. يا عيني، يعني بالله يا بابا اسناني واود بنفتك منها ان شاء الله. تفتك منها. ايوه يا اخي لها سنة كاملة هي تقول ما حد اعطاها. 10 سنوات. البروفيسور هنا موجود، بروفيسور في الطب.
اللي بعده مين؟ القائد احمد عاشور محمد ابراهيم. يا عيني، إن شاء الله. من مصر إيه. ام الدنيا، الله اجدع ناس يا معلم. تحيه لاهل مصر، تحيه. ده احنا بنهزر ولا ايه؟ واللي بعده المهندس عمر محمد علي سعيد الشهراني. مهندس ايش؟ مهندس والله ما يعني معماري، إيه. مهندس معماري. إيه. طيب قل لنا بالله، بيتك اول ما تصنع وش بتسوي في البيت؟ يعني اول ما ندخل الصاله ولا مطبخ ولا ايش؟ والله ما ادري. إيه، لا تخيل كذا، يلا وش بتسوي اول شيء؟ المقلط ولا ها ولا ايش؟ الصالة. الصاله اول شيء، بعدين ها والله نفكر ان شاء الله. انت تفكر ان شاء الله. طيب ما في مشكله. مهندس فاتح محل مقاولات هنا، اول ما تعدون من الشارع ان شاء الله تلقون ان شاء الله محل المهندس ايش؟ المهندس عمر. اخر واحد معانا مين؟ مقدم عبد العزيز القحطاني. مقدم برامج، يعني قصدك تاكل عين الجو يعني. امسك يا مقدم، يلا قدم، بسم الله. قدم يلا، خيمة ابها تفضل. لا خلاص انا اعتزلت بالله، لا والله جاني شد عضلي، ما نقدر. جاني شد عضلي ببطني، خلاص صداع في الركبه. يلا بسم الله، يلا نشرة الاخبار. اهلا بكم اعزائي صديق. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في نشرة الاخبار، ونبداها بالعناوين. أكد مصدر مسؤول بأن المقدم الذي بجواره سوف يجرب الآن تيستا أمامكم على الهواء. اهلا ومرحبا بكم في خيمة ابها. وصول المقدم رياض خبران الى ابها بحمد السلامة. وكان بصحبته المنشد أسامة فقي والمنشد هيثم الملحاني. التفاصيل مع رياض خبران. كانت هذه العناوين وإليكم التفاصيل. والله تحية قوية، عطوا تحية يستاهل. والله مقدم. من أهل أبها أنت؟ في أبها أنت هنا ولا من وين؟ من صلاة عبيدة. صارت عبيدة، ولا كان قلنا لك عندنا فرع في جدة في القناة تمرنا. يستاهل والله. شو اسمك؟ عبد العزيز. عبد العزيز. تحية لعبد العزيز. عبد العزيز تفضل عبد العزيز مكانك. طيب بعد ما شفنا المقدم عبد العزيز والمهندس والطيار والقائد اللي قالها، ايوه البروفيسور، اعرفها بس امزح اعرفها، ترى انا دارس انجليزي يعني. واتس يور نيم؟ مايونيز. مايونيز ايش؟ ماي نيم. مو مايونيز. ايوه اعرف انجليزي بس انا اول كنت ساقط بالرياضيات. طيب من ناجح في الرياضيات هنا؟ كلكم كيف الرياضيات معاكم؟ يعني 1 زائد 1 كم؟ 2. وهذا 1. هذا اصبع. اجابه خاطئه. قلت له وش هذا انا؟ طيب اللعبه يا جماعه الربع، دقوا ريوس شوي. تيت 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 تيت. ارفع الجلنط، ارفع الجلنط. ايوه عشان بس ثبت الغماره حقك. الددسن يا شيخ، الرقص والاستمار. لا خلاص. طيب اللعبه بنطلع واحد منكم هنا على المسرح زي ما جربنا عبد العزيز قبل شويه، بنشغل نشيد وتحاول تمثل كأنك أنت المنشد، حتى لو أنت ما تعرف النشيد. يسمونها بالعرف هذا بلاي باك. هاو ار يو؟ شفت كيف عارف انجليزي؟ قايل لك انا. حنشغل نشيد انت تمثل كأنك انت المنشد. فهمتوا اللعبة؟ اعطيكم مثال يا شباب. تفداك عيني، عارفينها؟ عارفين تفداك عيني؟ يلا الحين كأني انا بنشدها، خلاص؟ 3 2 1 كاتشب. احسنت. الحين تشتغل شو ده؟ تفداك يا عيني ومالي امي وابويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. تفداك يا عيني ومالي امي وابويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. كذا طاحت الكورة حقتنا، كورة صغنطة. طيب عرفتوا اللعبة؟ عرفتوها الحين؟ بنشغل اي نشيد حتى لو انت ما تعرفه، عاد انت وادائك. افضل واحد يؤدي بالنشيد هو الفائز. انتم لجنة التحكيم، خلاص؟ نبدأ. طيب نبغى ناخذ ميكروفون، بس طفونا الميكروفون هذا بس عشان ما يسمعون الشباب. مين اول واحد يبدأ؟ تعال انت تقدم قدام هنا. انا ما ادري ايش بيشغل، ترى المهندس من عنده يشغل النشيد. تعرفه ما تعرفه عاد انت ادي. خلاص كيف؟ نبي حركات شنق بنقي شنقريلا، جغجيغ واهم شيء. خلاص طيب 3 2
1 كشن. يا بابا اسناني واو. لا لا لا، وين انت على طول دخلت. وش يا بابا اسناني واو انت؟ معليش يا جماعه نعتذر على الخلف. يا عبد الله الله يهديك، شايف الشنب تقول لي يا بابا اسناني واوا، وانت على طول يا بابا. خلاص ولا تزعل، ما دام تحب يا بابا اسناني واوا اعطينا يا بابا اسناني واوا قسم رجالي. عندنا قسم رجالي، عندي قسم رجالي، اعطينا قسم رجالي تفضل. ما عليك. 1 2 3 جيبها الحين قسم رجالي. ما عليك يا بسلاني واوا وديني على الطبيب، ما عاد ودي سلفانة، انا ودي اشرب الحليب، السوسة خشت في اسناني. يا اسناني صور للدكتور سني، فرجاني 6 السوسة، قاعدة جوا مبسوطة بسيطة يا فسوسة. وقف. احنا نبغى اداء، ترى هذا اداء، وعطوا تحيه قويه للاداء. شو اسمك؟ عبد الله. افضل اداء انتم بتحكمون اذا كان اداؤه زين ولا مو بزين. تفضل يا عبد الله. مين اللي بعده؟ خليك واقف معهم عشان نشوف ليش تحكيم. مين اللي بعده؟ من سوف يضع رجله اليمنى ويتقدم الان؟ من هو يا ترى؟ من اللي عنده ثقه بنفسه؟ اي قد حط خلاص. قدم الله. تعال الله يستر عليك، الله اعلم. تزعل انت ولا ما تزعل؟ ها؟ ما تزعل؟ خلاص قال لي ما ازعل. جاهز؟ شو اسمك؟ عمر. 1 2 واليوم ايش اليوم؟ ايوه تفضل يلا بسم الله. صفقة. أنا صرت سمينا يا ماما، أنا أسمر عاما في المطعم يلقى أداء يلا حلو يلا أداء. الأكمامة إفطاري أرغب خبزا يا ماما، مملوءا جبنا أو باما يا ماما، وغدائي تيسا منديا. تحية والله الحرجة. حولي أنا أمزح معك، قلت لك تزعل قلت لي لا. زعلت ولا لا؟ ما زعلت؟ أجل كمل. نبغى أداء يلا حرك يلا. وعشائي مرقا في قدر من صنع يديك يا ماما، في المطبخ أكثر أعمالي، بل في المطبخ صرت أنام. أنا صرت سمينا. زعلت أنت ولا لا؟ ما زعلت؟ كمل. خليك اقعد إلى بكرة. يلا بدون ميكروفون يقول. بدون ميكروفون. يلا. يا بابا بطلا مغوارا مقداما. صفقة يلا. حلو. اي يا سلام يا عين يا اعطوا تحية والله اعطوا تحية والله هنيك. هذه الروح الطيبة سبحان الله، والله قلبك ابيض وانت انسان. خلاص تحية. اعبر انا ما اعرف اعبر. من الان عندكم 2 شايفينه، من افضل واحد ما ندري من سوف يتقدم. البروفيسور ما قدم المقدم. تفضل يا مقدمنا. يلا نشوف ادائك. انت كذا تحس انك عارف انشودة اذكاري عارفها؟ اي ما ادري الله يعينك، ما ادري يحط لك اياها ولا لا. 1 2 ربوع خميس جمعة. عبد الله لا ما معلش اسفين والله نعتذر. هو المهندس بعض الاحيان يشوف كذا. ايوه والله ما هي بذا صح. طيب ادينا لا ادينا اذكاري بالله خلاص ولا تزعل. يلا راسي بول شعري دول ما شاء الله عيوني خدودي لا مش عبد الله. ادينا اذكاري يا عبد الله، ادينا اذكاري يلا ولا تزعل. 1 اي انشوده يلا. 1 2 ايش قلنا بعد الاثنين؟ 3 ربوع خميس جمعة. تفضل يا جمعة. ناظر جمهور بيبدأ الحفل الحين. بسم الله يلا أداء. نبغى أداء. أنا بنزل تحت أشوفك، أبى أشوفك من تحت. صفقة صوت يا عبد الله. يلا صفقة. في ليلي ونهاري يلا لن أنساها، في قلبي أذكاري. ارفع يدك فوق. لن أنساها، في قلبي أذكاري. هيا ردد كالبلبل في الدار. هيا ردد كالبلبل في الدار. فضل الذكر عظيم لكبار وصغار. عطوا تحية عبد العزيز. فضل الذكر يا سلام عليك يا عبد العزيز. ما أدري بصراحة في ناس منافسين عندك هنا. من هو؟
وراكم على البروفيسور انتم. من قوة صوتك الهواء بقى ايش ما اقول ما شاء الله. تفضل يا بروفيسور، هذا اختيار طلبات الجمهور ما اقدر يعني اردهم. جاهز انت؟ اي جاي يقول لك تفصيل. طيب والله ما شاء الله عليك. طيب ايش اسمك قلت لي؟ علي. بالله نبغى انشوده من الشيلات الطيبة. على الشكل هذا يبغى له انشوده معروفة. 1 2 3 4 5. لاقيتي يا لاقيتي لا ربع ولا شديد. صبقة لاقيتي يا لاقيتي لا ربع ولا شديد. وصليني لابتي من وراها كالطعوز. حايل الربع سنة من خيار العيش عيش. خفها لا درهمات تنهب النار محسوس. هديك خالي خلا لا حس. ايوه يلا النشيد يلا صبقة. طيب يعطيك العافية. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. انت جاهز من اول على طول. العقال طلع ما شاء الله تبارك الله. بقي 1 وبعدها نشوف افضل منشد. تحية اعطوه تحية بروفيسور. يا ابني يا ضياء عيني يا امسي وبكره وسنيني. يا ابني يا ضياء عيني. ايش رايكم بصوتي؟ طيب انت لا انت اي حاجه ادينا خلاص. نبغى اداء حلمنتيشي حاجه ما حصلتش. يقول لي يرحمك الله عطست انا. طيب تفضل امسك. جاهز؟ نبغى بس حركه اليد كذا يعني كذا كذا كذا. طيب جاهز؟ اسمك انت؟ احمد. يلا يا حماده. طلع البدر علينا. يلا انشدها انت حافظها. طيب اصبر عبد الله اصبر لا تشغل. حافظها انت؟ ايش فيها جاها شد عضلي ولا يلا مع بعض يلا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. مرحبا يا خير داع. يا الله. لا تعال مو باللعبة هذه. امزح معك انا. نشغل نشيد. ايوه زي العالم صح ولا لا؟ بس هذه بروفة كذا. 1 2 ثلاثاء أربعاء خميس جمعة. يلا يا جمعة. ايش هذا؟ يلا نشيدة الملتقى دي ولا؟ يلي تزيدون. لا وقف وين لا اسف جدا. لا هذه ما لها دخل يعني. النشيد من هنا والنشيدة من هنا. لا شيلة يا عبد الله السهل شيلة يعني. وين حقت مصر يا مصر في نشودة خاصة لمصر يا. ايوه نشودة خاصة لمصر. يلا الحين نشودة خاصة لمصر. يلا بسم الله. 1 2 جهز. نشودة خاصة لمصر هذه. طازج وصل الآن. ابدأ. اصبر قرب الميكروفون شوية أكتر. لا امزح. يلا 1 2 ايش؟ ثلاثاء أربعاء خميس جمعة. ابدأ يا جمعة. يلا أداء. يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب يا رسول الله. حرك يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله. انت توقف تاكسي ولا ايش؟ انت واقف هنا من زمان ما مر تاكسي صح؟ حاول شوف. تواقف تاكسي بيجي من هنا بعد شوي. ماشي سلك لي ولا ايه؟ تحية والله تحية. والله هو ما فهم اللعبة. انا عارفك ما فهمت اللعبة صح؟ اللعبة صعبة؟ فهمت بس انا قلت لك عاوز طلع البدر علي. طيب معلش. ثاني مرة طلع البدر علينا واحد سفري. اسف انا جد والله الطلبات عندي تتأخر معلش يعني. تحية قوية لأحمد والله نمزح مع أحمد. احنا بس حبينا نشوف الابتسامة.
ايوه شفت كيف؟ مصري مصري مصر، هذه نشود المصر بس. عن مصري ما تسألنيش، من اول بلدي وفيها بعيش. لو تفضل تسأل غير الحب إجابة ما فيش. حلاوتها قليل. الله يا بلدي وفيها طفي بعيش. الصوت يا عمي، طفي الصوت خلينا نسمع هنا. تفضل. ايوه تفضل. اي لا صوتك احلى يلا. عن مصر ما تسألنيش، ما هي بلدي وفيها بعيش. لو تفضل تسأل تاني عن غير الحب إجابة ما تحية فيش. قوية لحمادة. تفضل يا حمادة. طيب تقدموا قدام يا شباب. تتذكرون اناشيد يا عبد الله معانا؟ تتذكرون اناشيد الشباب؟ ذكرتوهم؟ ايوه والشيخ ناقتين عاد هذه سوينا هنا فيديو كليب كامل هنا طولنا يا شيخ. والشيخ اذكاري والشيء لا عاد لا مو انا اللي قلت لا هم والله ما بنا. مين افضل واحد؟ تقدموا قدام شويه وتوسعوا. انا بأشر يا شباب على الشخص وابغى اسمع كلمه هي اذا كان هو الفايز. بس ارجوكم لا احد يناظر وراء، لا احد يناظر وراء، ها لا احد يناظر وراء. انا بأشر من بعيد. ناظر قدام. اللي بأشر عليه ناظر هناك قدام. اللي بأشر عليه ابغى اسمع كلمه هي. ناظر قدام. اللي يقول هذا يقول هي. اصبر تعالوا مسوين ديابه انتم ناظرون في الشاشه. اشوفهم كذا ناظرونهم. اي لا كيف الشاشه الحين والله تورطنا. طيب اسمعوا ناظروا ورا ما في شاشه هنا. طيب ناظروا ورا خلاص كذا كويس. ناظر هناك. طيب اللي يقول ناظر هناك. ايوه اللي يقول هذا يقول ايه يا جمهور. انت يا جمهور مبسوط ها؟ طيب اللي يقول لا تناظر هذا يا لا اصبر يحبونك واضح. الله يحفظهم والله. ما ترى اللي يقول هذا والله ايه يا مصر كلها بتشجعك. تشوفوني انتم؟ لا الظل ما تشوفوني. ما يدرون ان شاء الله. شافني هو. اللي يقول من باقي ضيعت. ايوه هذاك اللي هناك. اللي يقول هذاك والله ما درينا يا عيال. ناظروا يا شباب ناظروا خلاص. النتيجة المركز الأول باقي واحد صح. باقي انت. وجهك هناك معلش اسف وجهك هناك بس معلش. اسف جدا اسف. ناظر باقي اللي يقول علي هناك. هذا من باقي اللي يقول هذاك اللي هناك. خلاص ناظروا يا شباب ناظروا. خلاص عرفنا الفائز. ألف مبروك. تفضل المركز الأول من تحت يعني ما في مشكلة عادي. واعطوا تحية والله اعطوا تحية. زعلت ولا شيء؟ تكفى. زعلت؟ قولي زعلت. تكفى. لا زعلت ترى انا على طول يعني الدمعة تنزل. اكيد ما زعلت بالله ما زعلت. لا تبكي لا زعلت ولا لا؟ يا ولدي عادي الخسارة يا ولدي. يا ما خسرنا ولكن الفشل بداية النجاح. ايش يا ولد تقول لي؟ ايوه قلبي لا خلاص انت الفيلم الهندي. امزح. تفضل خذ هذه. معلش هذا فيلم هندي هنا. ألف مبروك. المركز الأول. تقرأ وسجل. والله ضيعتوني يا شباب. من الأول يا الربع؟ من الأول البروفيسور مصر من الدنيا عزوز
احمد ايش اسمك؟ الله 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 الله, الله اكتسح العالم يا والله يا جماعه. كم هديه عندنا يا جماعه النوعيه؟ ها كم هديه عندنا؟ اقدر اخذ 2 3 يعني واحد يطلع، واحد بيخسر للمره الاخيره. البروفيسور لا لا اصبر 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 اصبر، ما ابغى هي ما ابغى هي عشان اميز. اللي يقول بروفيسور يعطيني عطسه قويه. طيب ممتاز. اللي يقول حماده يعطيني كحه. افلا كذا نوع يعني. اللي يقول عبد العزيز يقول هي. اللي يقول ايش اسمك انت؟ عمر يقول اوه. وبدرا عنكم يا جمهور انتم كل شيء. الاباء من هو؟ الاول الشيخ، الثاني منو؟ ها؟ اقل واحد منو؟ عبد العزيز. والله اداؤه كان قوي في هذا. ممكن 4. والشيخ هذا اللي طلع بعطيه هديه بسيطه. طيب وين اللي طلع معنا خسر؟ تعال خذ هديه وتفضلوا انتم. انا ورطت اللجنه، ورطتكم صح انا ادري والله بتصفق في الطلعه خلاص ابنحاش يا ولد. تعال يا اعطاه هديه ولا كلهم نعطيهم تحيه قويه. اوه حتى هداياهم البسيطه كم واحده في واحده لومار بس ترى. طيب خذوا كلكم اجل هدايا للشيخ مثله. خلاص تفضل انفضها لكم من افضل هدايا يا شباب. خذوا يا شباب تفضلوا عند اللجنه هناك بيعطوا لكم هدايا. تفضلوا اعطوهم تحيه قويه. روح اناشيد اسامه فقيه وهيثم الملحاني، تحيه قويه لهم. اسامه وهيثم تعالوا انا جبت العيد هنا. استهبلنا ولعبنا. حيا الله وسهلا اسامه المراجل. يا هلا يا حي الله شيخ اسامه. يا هلا وسهلا. تفضل اسامه تفضل. الله. ها البروفيسور يلوح بيده الكريمه. يلا الله. عندكم الله. عندكم المايك. بجيكم بعد شوي. بسم الله. دقائق معدوده وسوف اعود. 1 ابشر. الله. الله. المراجل بالمواقف والفعايل بالمحامد. المراجل بالمواقف والفعايل بالمحامد. المراجل بالمواقف والفعايل بالمحامد. بالرخاء كل يجي لك وبالشدايد شخص واحد. بالرخاء كل يجي لك بالشدايد شخص واحد. المراجل بالمواقف الله. والفعايل بالمحامد. صاحبي لا قلت وينه فز من صوتي وجاني. صاحبي لا قلت وينه فز من صوتي وجاني. لو يشوف الموت دونه باع كل عمره عشاني. لو يشوف الموت دونه باع كل عمره عشاني. والفعايل بالمحامد. الله يا سلام. المراجل بالمواقف والفعايل بالمحامد. بكثر الدراهم أو على اسم القبيلة. ما هي بكثر الدراهم أو على اسم القبيلة. الأصيلة ما تبين إلا لأنه أصيلة. الأصيلة ما تبين إلا لأنه أصيلة. شخص لا منك دعيته يعتذر لك بالمشاغل. شخص لا منك دعيته يعتذر لك بالمشاغل. وشخص من مرة تنادي فز لجلك ما تكاسل. شخص من مرة تنادي
فز لأجلك ما تكاسل، مراجل بالمواقف والفعايل بالمحامل. من يعيش بصيت ميت وش بتنفع له حياته؟ من يعيش بصيت ميت وش بتنفع له حياته؟ العمر والطيب مرة دم ما حانت وفاته، العمر والطيب مرة دم ما حانت وفاته. يعطيكم العافية. الله عليك. يا سلام يا سلام يا سلام. ما رحت أنا. هيثم. مالي على البعد صبر الله يبعث الأملا، هيهات أيها البدر الذي كملا. مالي على البعد صبر يبعث الأملا، هيهات أيها البدر الذي كملا. تبكيك عين محب أنت ناظرها، وكيف لا وسط بريعان قد رحلا. يلا شلوني ولا تحرموني، يلا شلوني ولا تحرموني، وصلوا قلبي لسيد المحبين، وصلوا قلبي لسيد المحبين. حيثما طه وسلوت عيوني، حيثما طه وسلوت عيوني، والرضا يشرح صدور المصلين، والرضا يشرح صدور المصلين. يلا شلوني ولا تحرموني، يلا شلوني ولا تحرموني، وصلوا قلبي لسيد المحبين، وصلوا قلبي لسيد المحبين. حيثما طه وسلوت عيوني، حيثما طه وسلوت عيوني، والرضا يشرح صدور المصلين، والرضا يشرح صدور المصلين. ناسي كم هابوا وكم هيبوني، ناسي كم هابوا وكم هيبوني، هيبة الهادي عزال المساكين، هيبة الهادي عزال المساكين. لا ملوك الأرض وأهل الحصون، لا ملوك الأرض وأهل الحصون، شوقهم ذي نوار الحق والدين، شوقهم ذي نوار الحق والدين. يلا شلوني ولا تحرموني، يلا شلوني ولا تحرموني، وصلوا قلبي لسيد المحبين، وصلوا قلبي لسيد المحبين. حيثما طه وسلوت عيوني، حيثما طه وسلوت عيوني، والرضا يشرح صدور المصلين، والرضا يشرح صدور المصلين. الله عليكم، الله عليكم. يعطيكم العافية، جزاكم الله يا خير. سلام. طيب المعلومية هيثم وأسامة، بعد اللعبة هذه في فقرة خاصة لأهلبها، أستاذنكم يعني إنه بنطلع الناس الشباب الأطفال المؤدبين الجالسين، بعد الفقرة هذه بنسوي شيء خاص لهم مع الشباب. ما في مشكلة؟ تم. شيخ أسامة طيب أعطوهم تحية قوية. تحية قوية. كم الساعة الآن؟ وسوف نبدأ بلعبة الآن خاصة. أنا لعبت مع حقين الثانوي والجامعي صح؟ لعبت مع المتوسط. أبنزل شوي معلش شوي، لا تزعلون مني. لا شوي ها.
الابتدائي والصغار الصغار مرة. تعال واحد اللي بنختاره ما في مشكلة. ترى زي ما قلت لكم أنا عندنا فقرة اليوم بنطلع الحضور إن شاء الله كلهم على المسرح إن شاء الله بإذن الواحد الأحد مع التنظيم، ولكن بنتنظيم. تعالوا اثنينكم. لا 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 تطلع من هنا، اطلع مع الباب مع الباب. وين الواحد هنا؟ لا لا عاد البس نعالك عادي. طيب نبغى هذه نحطها هنا. طيب اجلسوا جالسين عشان نختاركم. اجلسوا جالسين يلا جالسين. ابحث عن سبل المنحل كلما حل ترتاع مهما اشتد عليك صراع. طيب لا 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 بس تعالوا. لا وقفوا كذا بنوقف خلاص. اصبروا اللي طلعوا خلاص. وقف اللي طلعوا ونوقف عليهم بس خلاص. اللي طلعوا معانا. طيب انا بصراحة كان عندي فقرة بس شفتهم كلهم طلعوا كذا ابى الغي الفقرة هذه الحين. تدرون ليش؟ اجلسوا جالسين كلكم جالسين. طيب اللي طلعوا تعالوا حياكم الله. تعالوا اجلس هنا. اول واحد انت اجلس هنا وناظرني. ايوه تعالوا جنبه. اجلسوا جنبه كلكم. اجلسوا جنبه. ايوه اجلسوا وناظرونا. يلا حياكم الله. اجلسوا جنبه. ايوه بسرعه عشان الوقت عشان ما ننهي. روحوا معاهم اجلسوا جنبهم هنا. اللي فقط اشوفه مؤدب وجالس بنختارهم، اما اللي ناقز من الكراسي اللجنه ما بيطلعونهم. تبون تطلعون على المسرح كلكم بشرط التنظيم. اذا منظمين طلعنا، مو منظمين ما نطلع. شفتوا الاستاذ الله يعطيه العافيه، شو اسمك معليش؟ اسمك الكريم الاستاذ احمد. بالصف عند الاستاذ احمد هنا بعد شوي بنسوي صف للصغار فقط ترتيب. اللي بيطلع من هنا ما بيطلع مره، ما يطلعون احد من هنا. والصف من الجهه دي من عند الشباب اللي هناك. صف من عندكم صف يجون صف من هناك عند الاساتذه. بس عند الاساتذه صف واحد، من عند البابين صف مع اللجنه معنا. فقره اخيره معنا. ايوه صف واحد يجوني واحد مع الاستاذ واحد ومع الاستاذ واحد. واصبروا لا تجيبون احد. تعالوا بسرعه. تعالوا اجلسوا هنا. بسم الله. نبغى شباب منظمين يجون معنا. جالسين هنا جالسين. لا من ورا لا. اجلسوا جالسين. يلا تعالوا هنا. اجلسوا هنا. بسرعه عشان الوقت. يلا جالسين كلكم جالسين. يلا جالسين هنا جالسين. يلا ايوه يلا اجلسوا بسرعه قبل ما ينزلونا. يلا نجلس. جلسوهم يمين ويسار. يلا اقعد. يلا هذه فقره خاصه من عندي. ترى بيزعلون علي. ترى اذا زعلوا ما شافوا تنظيم بيبطلون في الفقره هذه منهم. بسرعه اجلسوا بسرعه. يلا ما شاء الله عليكم. الصغار جالسين. اسرع مجموعه تجلس مين؟ جالسين ما شاء الله عليكم. جالسين. يلا جالسين كلكم جالسين. ما شاء الله عليكم والله مؤدبين. يلا اجلس. يلا بسم الله. يلا اللي يوقف ما بيطلع معانا في اللعبه بشوي. يلا اذا في لعبه يلا اجلسوا بسرعه. هنا بسرعه اجلسوا. روح هناك يروح معاهم. يلا حلو. يلا هنا اجلسوا هنا بسرعه. ما شاء الله عليهم ما شاء الله. طلعنا الاطفال كلهم الحين اللي موجودين معانا. بس تعالوا هنا. اللي هنا يجون هنا. تعالوا هنا علشان ننشد معاكم وانتم جالسين. ابى انشد معاكم نشيد. تعالوا هنا. تعالوا اولاد. تعالوا هنا. ابى انشد معاكم. بيجون الشباب كلهم بعد شوي. بس خليكم جالسين لا احد يقوم. اذا قمتم بنلغي الفقره. اتفقنا؟ احد يقوم ولا لا؟ لا احد يقوم؟ خلاص. اللي هنا تعالوا هنا معاهم مع الشباب افضل. اللي قدام هنا تعالوا هنا جيبوهم هنا. طيب نبدا ننشد. ابى انشد بس جيبوا لي مايك معلش. ابى اشغل نشود الحين. ابغى منكم بس تقولون ايش؟ توت. واللي مؤدب وجالس ابى اجيب الميكروفون اللي عنده. خلاص يلا نبغى الميكروفون الهاند عند الشباب هناك. جالسين كلكم لا احد يقوم. بعد شوي بنادي اسامه وهيثم. اذا جاء اسامه وهيثم شرط لا احد يقوم يسلم عليهم. بعدين خلاص بننشد بعد ما نخلص. اذا متفقين معي اكمل الفقره. بعد ما نخلص بننزل بهدوء مع الدرج هنا نقعد اماكننا. متفقين ولا لا؟ كلمه رجال يعني ما في احد يقول خلاص خلصنا يطبون على الشباب. ما في. خلاص طيب يلا نبدا. 1 2 نبغى نسمع توت وصفقه معاها. خلاص 1 2 هنا في شباب.
3 ابدأ ارفع الصوت معنا. صفقة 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 معاه. صفقة صفقة. يلا. مشينا على مكة صلينا واعتمرنا وطلبنا رب العباد يحمي أمن بلدنا. مشينا على مكة صلينا واعتمرنا وطلبنا رب العباد يحمي أمن بلدنا. مشينا على المدينة ارفع الصوت ارفع الصوت. على النبي صلينا قعدنا ما ملينا فيها خير وسكينة. مشينا على المدينة على النبي صوت صوت صلينا يلا. قعدنا ما ملينا فيها خير وسكينة. مشينا على الدمام طلعة ولا في الأحلام ومعانا كل العيال نشوي دجاج وحمام توت توت. صفقة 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 يلا. مشينا على جدة أهل الرخاء والشدة قعدنا فيها مدة فيها البحر من قدة. مشينا على جدة أهل الرخاء والشدة قعدنا فيها مدة فيها البحر من جدة. مشينا على الطايف عروسة المصايف ومشينا على حايل أهل الكرم أصايل توت توت. صوت يلا كلكم. تعالي معنا تعال لبها البهية جمال حسن وكمال ودلال والجو مرة خيال. تعال لما البهية جمال حسن وكمال ودلال والجو مرة خيال. يا عيني على القصيد حبي لها من قديم تزهر زهور الربيع وتهب هبوب النسيم. قول يلا. حسيت نفسي طفشان قلت اسير على البران لقيت رب فرحان معاه شله الضبان لقيت مره جربوع مرطوع في البر مرطوع ميت مره من الجوع عطيته خبزه وقدوع لقيت مره عقرب لدعني مره لدعه جسمي منه تكهرب لا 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 تقرب. يلا كلنا نرفع يدينا فوق. يلا ندعي ندعي. قولوا معاي امين. خلاص يلا امين عشان ندعي لبلادنا الله يحفظها ويدوم الامن. يلا قولوا معاي. ايش نقول؟ يلا امين. يا رب احفظ بلادي نجدي وشرقي وحجازي شمالي وجنوبي حضرها والبوادي. يا رب احفظ بلادي نجدي وشرقي وحجازي شمالي وجنوبي حضرها والبوادي. يا رب احفظ بلادي نجدي وشرقي وحجازي شمالي وجنوبي حضرها والبوادي. يا سلام. ايوه كمل يلا. امين آمين حضرها والبوادي. يا سلام عليكم. كل واحد يحيي نفسه. يلا كل واحد يعطي نفسه تحية. كم باقي معنا من الوقت؟ النادي الشباب ابن نادي أسامة وهيثم. ولكن هناك شرط مهم جدا جدا جدا. اسمعوا يا أبنائي اسمعوا يا أبنائي هذا الحوار والحديث الذي سوف أقوله الآن. إذا أتى هيثم وأسامة وأنشدوا في هذا المكان لا نريد أحدا أن يقف من هنا أو من هنا. مفهوم؟
وإذا انتهينا لابد أن نخرج من هذه الجهة مع الدرج، والجهة الأخرى أيضا مع الدرج، ونمشي برفق ولطف. يا سلام. تحية قوية لأسامة فقيه وهيثم الملحاني. جالسين، وسعوا الطريق وتعالوا، أنا جمعت لكم الشباب. طيب تعال أحد يسأل، احنا قلنا ما حد يسلم عليه عشان عندنا فقرة بتخلص. تعالوا. أيوة تعالوا في النص. طيب اللي قام، من اللي قام وما سمع الكلام؟ طيب اسمعوا يا شباب، الله. الفقرة هذه ترى اللجنة بيزعلون علي، أول مرة يسوونها ترى، بس سويناها اليوم علشانكم، عشان مرة ثانية بكرة إذا كنتم مؤدبين يسوون الفقرة هذه يطلعونك على المسرح. أنا أبغى أوري اللجنة كلهم إنكم أنتم كلكم أبطال، وبدون ما في أحد يقول لكم تعالوا هنا تعالوا هنا تسمعون النظام، صح ولا لا؟ خلاص أنا عندي الثقة، تفضلوا عاد. أنا أنشدت قبل شوية وممكن أمشي، أديت اللي علي، أمشي يا الربع. أبروح معكم يا جماعة. الميدان يا حميدان. الآن أهلا بكم في الخطوط الأبهوية، الرحلة رقم 114 المتجهة إلى فقيه الملحاني، وأنا بروح عند الجمهور، الترديد مع الجمهور. خلاص أبى أجيب الميكروفون هذا بسمع من عندكم. أسامة هيثم أنا مع الجمهور. يلا بسم الله. يلا وين المخرج؟ أصبر خلينا نشوف الطريق. معانا ها؟ تنشدون طيب. معنا؟ بسم الله. تمام؟ يلا. اسم النشيد يا بدر لك نية، قول. عارف الكلمة؟ لا. طيب حنقول نشيد هول يلا، تعرفون هول يلا؟ يلا واحد. وش النشيد؟ هول يلا. فينك يا رياض؟ يلا عارفين يا شباب. رياض وينك؟ أنا في نص الجمهور. وين فين؟ رياض؟ هنا هنا هنا. يلا معانا. هنا. يلا. بسم الله. وش المسابقة؟ هولي الله ذكر جلال المحزون كله على الله، واللي يريد بيكون هولي الله هولي الله هولي الله هولي الله يلا هولي الله ذكر جلال المحزون كله على الله، واللي يريد بيكون هولي الله هولي الله هولي الله هولي الله. لكم سلامي في وسط شعري موزون هذا كلامي، لكم سلامي في وسط شعري موزون هذا كلامي، هذه قوافي وفنون هولي الله هولي الله أيوة. هولي الله هولي الله. لكم سلامي في وسط شعري مزيون هول سلامي، في وسط شعري موزون هذا كلامي، هذه قوافي وفنون هذا كلامي في والقوافي وفنون هولي الله يلا هولي الله هولي الله يلا هولي الله هولي الله ذكر جلال المحزون كله على الله، واللي يريد بيكون هولي الله هولي الله هولي الله هولي الله. عطى من الله لمن لذكرى يحيونه ربي الله، عطاه غير ممنون هولي الله هولي الله هولي الله هولي الله. عطايا الله لمن بذكره يحيون، عطايا الله لمن لذكرى يحيون هولي الله هولي الله هولي الله هولي الله هولي الله. يا سلام هولي الله يلا هولي الله ذكر جلال محزون كله على الله، واللي يريد بيكون هولي الله هولي الله هولي الله هولي الله يلا هولي الله. يلا صوت ذكر جلال المحزون كله على الله، واللي يريد بيكون هولي الله هولي الله هولي الله هولي الله. تحية. الله عليكم. يا سلام. جالسين زي ما انتوا جالسين. جالسين. زي ما انتوا انا جالسين. وش قلت يا عيال؟ وش قلت يا شباب؟ ايش قلت يا شباب؟ انا اتفقت معهم اتفاقيه بصراحه. ايش هي؟ ما ادري كم معانا من الوقت، بس ابغاهم جالسين جالسين. اول شيء وانتم جالسين علشان الشباب تبغون يكملون ولا لا؟ ايوه. قبل ما نوقف انا ابغى اثبت لاسامه وهيثم شيء.
أسامة هيثم أنا بثبت لك الآن وبثبت للجنة أثبت لكم شيء اللجنة. الأولاد الآن شوف قبل ما نختم البرنامج أبى أشوف الأولاد الآن بدون ما أحد يقول لهم انزل بينزلون بهدوم من الجهة هذه والجهة هذه. تحدي يا جماعة تفشلوني. ننزل مع الباب يلا ننزل مع الدرج هنا. شوفوا الآن الجهة هذه تنزل مع هذه الجهة والجهة هذه تنزل مع هذه الجهة. يلا اثبتوا لي الآن قدام اللجنة إنه أنتم قادرين. إيش قلت يا شباب؟ فضحتونا. إيش قلت أنا قلت إيش قلت أنا وش قلت؟ والله ما سمعوا الكلام. ما بيسوونها بكرة ترى ما بيسوونها. أبي نعد من 1 إلى 5 من 1 إلى 5 بينزلون الأولاد. 1 2 3 بسرعة يا أولاد ننزل يلا. 3 4 5 يلا يا شباب يلا ما شاء الله عليكم. شفتوا كيف؟ بدون ما أحد يجي من اللجنة شفتوا؟ طيب اصبروا شوي يلا. شفتوا كيف؟ بدون ما أحد يجي من اللجنة نزلتوا صح؟ واضح إنكم طيب يلا ما في مشكلة يلا. ما شاء الله عليكم. وين الناس؟ راحوا كلهم؟ ما شاء الله عليهم. طيب يعطيكم العافية. شكرا اللي حضروا معانا. احنا حبينا ننبسط معاكم اليوم في خيمة أبها الدعوية. انبسطنا واستمتعنا معاكم. اللي جاي من الرياض واللي جاي من أبها أو عفوا جاي من جدة عفوا كلهم لمشاركتكم. نشكر أسامة فقيه ضيفنا اليوم وأيضا هيثم المنحاني ومحدثكم رياض الخبران. شكرا لكم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خيمة أبها يا سحاب المداير يا حي همالك على ضمي البيت. يا خيمة أبها يا عروس القصايد جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها يا سحاب المداير يا حي همالك على ضمي البيت.